السلام عليكم، صباح الخير. نتمنى تكونوا بألف خير وبصحة جيدة دائما مع سلسلة رمضان. فاليوم غادي نوجد معكم 3 طرق للاحتفاظ بالحامض، مثلا المصيار التقليدي، وكذلك طرق أخرى اللي تقدروا تخزنوا بها الحامض أو الليمون الحامض لمدة طويلة أكثر من سنة وما كيفسدش، ما كيطرى ليه والو، يعني ما كيخسرش معكم. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وتبارطاجيوه مع الناس اللي كتعرفوا، مع الاهل والاحباب ديالكم. كنتمنى كذلك تابوناو في القناه، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، وتشجعونا بلي لايك. ويلا نبداو الوصفه ديالنا. اول حاجه فغتاخدوا القياس ديال الليمون او الليمون الحامض اللي غادي نترقدو. بالنسبه لي انا غادي نستعمل هذا البلدي اللي كيكون مدور، يعني شكله كيكون مختلف على الرومي، وهذه راها حامضه روميه. دونك خذوا البلدي، هو اللي كيصلح في هذه الوصفه. وغادي نوريكم ان شاء الله حتى الرومي اشنو ممكن ديروا به. بالنسبه لي انا فغسلته مزيان مزيان حتى كتزولوا منه كاع الشوائب اللي فيه. حاولوا تحكوه بالشتاء اولا بالحلفه ديال الماعن. المهم انكم تحكوه مزيان مزيان باش تزولوا منه اي حاجه لاصقه فيه. من بعد عندي هنا قرعه ديال الزاج، حتى هي اللي مغسوله مزيان ومعقمه في الماء طايب، يعني كنحطوها في الماء طايب وكنخليوها حتى كتبدا تغلي وكنحيدوها عندكم تفرق عليكم. يعني فقط الماء كيبدا يغلي كنحيدوها ونحطها على ورق الطبخ ونخليها حتى كتنشف. عندي كذلك الملح، فغادي ناخذ الحامض ديالي صاين كيف ما كتشوفوا، يعني ما قطعت منه والو، نخليه كيف ما هو نوضعه في القرعه. وانا كنحسب ضروري البنات تحسبوا، فهنا انا وضعت 6 ديال الحبات، غادي نوضع معاهم 6 ديال المعالق ديال الملح، يعني لكل حامضه معلقه كبيره ديال الملح. ضروري البنات تحسبوا وديروا القياس المطلوب ديال الملح باش تصدق لكم هاد الوصفه. من بعد كنزيدو نعمروا القرعه ديالنا، وحنا كذلك كنحسبوا بنفس الطريقه ونوضعوا عدد الحبات ديال الحامض ملح، يعني معلقات ديال الملح حتى كنعمروا القرعه ديالنا. حاولوا البنات تضغطوا مزيان مزيان حتى ما يبقاوش دوك الفراغات، اولا الا يبقاو فراغات لي صغيره، يعني الحامض يكون مدكوك يعني لاصق على بعضه. كنعمروا القرعه ديالنا مزيان حتى الاعلى في الطريقه سهله كيف ما كتشوفوا وواضحه في الفيديو. من بعد عندي هنا الماء غليان، يعني طايب مزيان سخون مباشرة من فوق البوطة، فكنوضعو فوق الحامض. ضروري يكون غليان مزيان. كنضيف كذلك القليل من الملح في الاعلى وكنغلق القرعه ديالي مزيان. بالنسبه لهذه الطريقه هي الاصليه التقليديه اللي كيستعملوا الباعه ديال الزيتون، كتبقى الحامضه سنه فما فوق وكتكون طيبه وهي اولا مصيره وهي صاينه، يعني ما مقطعاش كيف ما كتشوفوها كتباع عند مولين الزيتون. فهذه هي الطريقه الاصليه. بالنسبه للطريقه الثانيه نفس الحامض، عندي البلدي، كناخذ سكين وكنقسم الحامضه على جوج، ماشي حتى للاسفل، لكن كندير فيها فتحه اللي تكون كبيره شويه، وكنقلب الحامضه وكنقسمها بنفس الطريقه من الجهه الاخرى، لكن من جهه المعاكسه باش ما تقسمش لينا الحامضه على جوج. كيف ما كتشوفوا في الصوره راها واضحه مزيان. وكنعمر الفتحات بالملح من الجهتين كيف ما كتشوفوا. غادي نعاود معكم وحده اخرى، كنفتح الحامضه من الجهتين كيف ما كتشوفوا وكنعمرها بالملح. غنكمل انا بنفس الطريقه الحبات كاملين اللي عندي، يعني الحبات اللي غادي نرقد. وضروري يكون الحامض بلدي البنات، في هذه الطريقه ضروري يكون بلدي. فالطريقه سهله كيف ما كتشوفوا وواضحه في الفيديو. من بعد كناخذ كذلك قرعه، من الاحسن تكون ديال الزاج، ما تستعملوش البنات البلاستيك في الطرقات ديال الحامض، ضروري تكون زاج ومعقمه، ضروري التعقيم. وكنتسنى عليها حتى كتنشف كذلك كيف ما درت في الوصفه الاولى. نوضع الحامض ديالي وانا كنضغط مزيان، حاولوا تضغطوا مزيان في هذا الحامض مقطع
كل ما ضغطتوه كينزل، والحامضه اللي غتوضعوا الفوق حتى هي ضغطوها مزيان فكتلصق على الحامضه اللي تحت منه وما كيبقاوش نهائيا الفراغات، وكيخرج لينا داك العصير ديال الحامض اللي هو اللي محتاجينه في الطرقات ديال هذا الحامض. حتى كنعمر القرعه ديالي مزيان حتى الاعلى كيف ما كتشوفوا معايا. من بعد كنغطي القرعه ديالي بالسلوفان. ضروري هذه المرحله ضروري تغطيو القرعه ديالكم بالسلوفان مزيان، ثم كنسدها بالسداده ديالها اولا بالقفاله ديالها اللي تكون محكمه الغلق. فإلا دخل لكم البرد في هذه الوصفه فراه كيفسد الحامض، يعني كيصوف وما كيبقاش مزيان، يعني غيخسر لكم. فضروري تكون القرعه كتسد مزيان. فما استعملنا لا ما لا والو، فقط الحامض والملح، وحتى هو كيبقى حتى لسنه وما كيفسدش، ما كيطرى ليه والو. بالنسبه للطريقه الثالثه عندي هنا حامض رومي. فضلت هنا نستعمل معكم الحامض الرومي، يمكن لكم تستعملوا البلدي فما كيتغير والو، لكن انا حاولت نستعمل معكم هنا الرومي باش نبين لكم حتى الرومي ممكن تستعملوا به شي حاجه اولا ممكن ديروا به شي حاجه. والرومي فراه كيجي زوين في العصير احسن من البلدي عن التجربه ديالي. وكنحاول نقطعوا دوائر يعني دي ترونش اللي يكونوا رقاق كيف ما كتشوفوا، وكنزول الجوانب اللي ما كيكونش فيهم الحامض، فقط كتكون غير ديك القشره. حاولوا تزولوها ما غتفيدكم بوالو. وكنقطع كيف ما كتشوفوا الكميه اللي بغيت. فانا غادي نقطع كميه اللي قليله فقط، ديجا عندي في المجمد دونك غادي نقطع غير كميه اللي قليله. من بعد كناخذ بلاستيك غذائي وكنوضع القطع او الدوائر ديالي في البلاستيك. حاولوا توضعوهم وحده حدا وحده، يعني ترصوهم في البلاستيكه، ما توضعوش وحده فوق وحده باش ما يلتصقوش لكم في المجمد. بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا معايا، وكنوضعهم في المجمد. بالنسبه لهذه الطريقه الاخيره فكتنفعكم بزاف في الحوت، كذلك في غسل ديال الدجاج، في العصير، في اي حاجه كيبقى مزيان كيف ما وضعتوه النهار الاول ما كيطرى ليه والو، وكينفعكم بزاف. راكم عارفين الحامض والاهميه ديالو. كنتمنى هاد الطرق اللي درت معكم تعجبكم. فالحامض دابا موجود، الثمن ديالو مناسب يعني رخيص، حاولوا تستغلوه وتحتفظوا به لطول السنه بهاد الطرق اللي وجدت معكم. وكاينه طرق عده اخرى، انا ما بغيتش نطول معكم الفيديو، فقط هاد 3 طرق مهمه. الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي، اولا بلوتو توصلكم سلسله جديده ديالي ديال رمضان، وتبارطاجيو مع الاهل والاحباب ديالكم. ما تنساوش كذلك تلايكيو هذا الفيديو وشجعونا بلي لايك ولي كومونتير زوينين. والى الفيديو القادم باذن الله.